شوفوا خياتي كيفاش نقسم الحبه تاع الرمان، تتقطع فاسيلمون تنحل. شوفوا ندير هذه هكا ها، ونزيد هذه هكا، ونزيد هذه هكا، ودركا ندير لها هكا. شوفوا كيفاش تنحل فاسيلمون. شوفوا نحلت فاسيلمون. صاي تحلت كامل. شوفوا كيفاش فرغت، هايله تتنقى فاسيلمون. نزيد لكم الحبه الدوزيام باش تشوفوا قدامكم. شوفوا هذه الحبه الدوزيام هايليك. نزيد نكمل الحل، قسمتها على زوجة. شوفوا نزيدها، شوفوا ما تتعبوش كامل معاها، سي تري فاسيل. شوفوا فرغت. نزيد الحبه الدوزيام، نزيد النص الدوزيام. شوفوا هذه زي تاني نكملها معاكم هايليك. صدقوني طريقه سهله. هاي كملتها، كملت. هيا شاهدكم في الجنه ان شاء الله، وميرسي. شوفوا خياتي هايليك، شوفوا كيفاش واسيتو. وريت لكم طريقه صدقوني تري فاسيل، يعني ما تتعبوش. وتاني قشور الرمان ما ترموهمش، فوائد كبيره فيهم. مليح مليح للكوليسترول، مليح للمصران، مليح بزاف، فيه فوائد بزاف شابه. مليح للقلب، مليح لهشاشة العظام، مليح. يبسوه. شوفوا انا راني ميبساتو من العام اللي فات. هاوليك نديرو تيزانه، نطحنو مليح. وتاني شوفوا مع قشور القارص. شوفوا كان وقت القارص كنت هاني ميبساتو، نديرو تيزانه معاه وتشربيه. صدقوني ولا اروع، تيزانه هايله مليحه. تاني لا غريب الكلش، يعني هذو صوالح نستفاد